هيجي عليك وقت وهتندم على طيبتك، بس مش هتعرف تبطلها، بس مش هتوزعها غير على اللي يستاهلها. هتلوم نفسك على عفويتك، لكن هتركز وتشوف مين اللي ينفع تتعامل معاها بعفوية وتلقائية ومين لأ. هتكره إنك بتصدق الناس بسهولة، لكن هتتعلم تصدق اللي تشوفه بعينك واللي تسمعه بودنك وبس. هتمر بشوية حاجات كده هتخليك تعيد حساباتك في أمور كتير في حياتك. كل الحاجات دي هتحصل في مشوارك للنضج، وهو ده المشوار الوحيد اللي عمرك ما هتندم عليه أبدا، لأنه هيعلمك وهيفتح عينيك على حاجات كتير قوي كانت غايبة عنك.